السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم طريقة إصلاح المانع للبلاي ترو، ويعتبر الطاشير كرمز ودليل للقوة الإلكترونية، ونعتمد عليها بقوة لأنها جذابة للإلكترونات التي يعمل بها البطارية. وهذا دليل على أن الباتري شعلت. يا الله، يا سلام، كم هي قوية. هذه هم الطقاجير، لديهم إلكترونات لا تحصى ولا تعد. ونشكركم على مشاهدتكم لهذا الفيديو. إلى اللقاء.